حاشاك، انت العراق مو مغفل، ما اقول لك مغفل، لا الف حاشاك، ومعاذ الله هذا النعت ما اقوله، بس خافك تظن دورة حسن بالعين، مو دورة حسن، لا والحسن حوله. الله الله. لا حوله. بقياسات الولاء الكل عبيدك، هاي العراق انت المطاع السيد المولى. اكو سيد على العراق؟ ماكو سيد، ماكو سيد ابدا، ماكو سيد على الشعب هذا وعلى العراق، بس شسوي صارت ساده قوة عليه. يلا. بقياسات الولاء الكل عبيدك، هاي العراق انت المطاع السيد المولى. على ماذا التحابي وكلمة التنقال، شو كل من يشخبط قلت صفقوله، الاعور قل لا اعور مو شريم العين، وبالجنير قل لما مشيتك لوله. الله الله الله. اعور قل لا اعور عن عرب عرب شريم العين، وبالجنير قل له بمشيتك لوله. علامك يا وطن كثرت عليك الفوس هدما، والمعقول بيك معمولة، ضاع القفل منك لو نسيت الباب وخليت الحرام يطب لك بطوله، بيتك خزنة الله وفاتح البيت انا وغيرك كل شي ماكو بوبه مقفولة، عندما امنتني وناس تاكل ناس وارباب السياسة بغيري مشغولة، اذا عن الاحزاب الفضل لله هواي، بس واحد يقول للثاني حزبوله، والحل والربط بيدي انا ابو الجنيه بعذرا هم هاي مقبولة. مو عمرك 7000 شنو شبيك شو رديت تزحف، هاي معقولة؟ عمرك 7000 يا راعي النفط راح النفط نهبوه، والزئبق الاحمر كنسوا حقوله، وعلى الاحوط وجوبا بعد ما كنسوه ركعتين بشرع زل ما يصلوا له. من باب العدالة وحفظ حق الناس سواء تنقبل او غير مقبولة، المهم باقوا وصلوا وانتهى الموضوع، وكل من شال حصته وترس عدوله، وردينا نتقاود بس انا وشلوب نركض على المامش والعشتول. سحقا انا فوق السطح اكتب بالقلب وحش مشتعل النفط، وانا قلت سحقا يا نفط يا لعنه التاريخ يا نظره حسد بعيون مكحوله، من يوم اطلعت بقاعنا لهاليوم جنابك مشتعل والناس مشعوله. انت لغيرنا نعمه ورفاه وخير، وعلى شعب العراق سيوف مسلوله، البدو شيد الدنيا وعمرت اوطان، وانت بهالوطن هذا العبد جوله. قامت الصبح بحزيرانها يوم 6 حزيران، حزيران قامت الصبح يومية 50 جثة، واحد يقول بازم وباب.